السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة شبه المنحرف. معنا هنا شبه منحرف A B C D، وعندي هنا في ضلعين DC بيساوي DA، الاثنين متساويين، وطبعا في زاويتين قائمتين، زاوية A وزاوية D، وعندي هنا طول AB في الأسفل 100 سنتيمتر، ومعنا هنا زاوية ب 30 سنتيمتر. المطلوب إيجاد مساحة شبه المنحرف. يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان هندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. نحن نعلم أن مساحة هنا شبه المنحرف بتساوي H، اللي هو الارتفاع، مضروب في A زائد B اللي هي القاعدة الأولى زائد القاعدة التانية على 2، أو ممكن نقول نصف في H مضروبة في A زائد B اللي هي القاعدة الأولى زائد القاعدة التانية. طيب عشان نوجد المساحة هنبتدي هنا مع بعض. طبعا انت عندك ال H غير معلومة، وكذلك القاعدة الأولى غير معلومة، القاعدة التانية موجودة اللي هي 100. فبالتالي هنبدأ عملية حسابات للشكل كالتالي. في البداية هنبتدي إن احنا نصل سي إي، يعني هنقسم الشكل شبه المنحرف لجزئين: مثلث ومربع، لأن طبعا الضلعين دول متساويين، يبقى نفس الشيء الضلعين هنا متساويين. فبالتالي هيكون معانا هنا إن المربع، وهنا طبعا هيكون معايا المربع، هنا هنرمز له بالرمز هنا A، وهنا A، طبعا كل ده A، وطبعا ده الارتفاع H في الأصل، ده الارتفاع. وهنا بالتالي القاعدة الأولى دي، هنا القاعدة الأولى اللي هي دي، والقاعدة التانية اللي موجودة معانا هنا. طيب هذا المثلث، خلينا نركز على المثلث الموجود معايا هنا. المثلث ده هنا زاوية قايمة وزاوية 30، يبقى الزاوية دي طبعا لازم تكون زاوية كام؟ 60. وهذا المثلث هو مثلث مشهور جدا اسمه مثلث 30 60 90. المثلث ده من خواصه ان بيكون الزاوية اللي بتكون اصغر زاوية اللي هي 30 بيكون الضلع المقابل لها هو الضلع الايه الاصغر، الضلع ده الاصغر. فبالتالي دي لو ايه، والزاوية دي اللي هي 90 يبقى الضلع ده الاكبر، يعني دي ايه تبقى دي مفروض 2 ايه. طب وهنا تبقى A جذر A جذر 3. ده مثلث مشهور وشرحناه من قبل كده. طب هتلاحظ ان ال A B اللي تحت ده عبارة عن ايه؟ A زائد A جذر 3 اهو. A زائد A جذر 3. ممكن ان احنا نكتب ال A جذر 3 ايا كان اللي كتب لها الجمع ابدالي، يبقى A جذر 3 كل ده بيساوي ايه؟ بيساوي 100. فبالتالي عندك هنا لو جينا ناخد الايه كعامل مشترك هيكون معانا 1 زائد ايه جذر 3 هنا بتساوي ايه؟ بتساوي 100. طيب هنا جذر 3 زائد 1 ممكن نعملها بالشكل ده ايه اهي. هنا ممكن نعمل ابدال جذر 3 زائد الواحد بتساوي هنا 100. طيب هنقسم على جذر 3 زائد 1 للطرفين، جذر 3 زائد 1. فبالتالي هنا مع الاختصار دي بالسلامة، عشان طبعا تبقى قيمة ال A هنا هتساوي معايا 100 على جذر 3 زائد الواحد. طيب أنا ممكن إن أنا أبتدي أضرب بسط ومقام في جذر 3 ناقص 1، وهنا جذر 3 ناقص الواحد. فبالتالي هيكون معانا الجزء اللي تحت ده، لو جيت تشوف الجزء ده لو جينا ان احنا نضربه هيكون جذر 3 في جذر تربيع، جذر 3 تربيع ناقص 1 تربيع، يعني معناها 3 ناقص 1، يعني اذا الجزء اللي تحت ده كل ده هيساوي 2 في النهاية. ده هيساوي ايه؟ مجموعه بيساوي 2. طيب هنا يكون معانا قيمة ال A هتساوي 100 اهي، جذر 3 ناقص الواحد على الاتنين، يعني إذا قيمة ال A هتساوي معانا 100 على الاتنين يعني 50. 50 جذر 3 ناقص واحد. يبقى دي قيمة مين؟ قيمة ال A اللي هنبتدي إن احنا
نحتاجها معانا. طب فهيكون معايا هنا مساحة شبه المنحرف بتساوي اتش في A زائد B، القاعدة الأولى زائد القاعدة التانية على الاتنين، يعني هنا بتساوي معانا نص A في 100 زائد ال A. طيب يبقى دي بتساوي معانا هنا ادي النصف زي ما هو. قيمة ال A معروفة اهي لسه جايبينها، هتكون معانا 50 مضروبة في جذر 3 ناقص الواحد مضروبة في ادي 100 اهي زائد ال A اللي هي قيمتها برضو اهي 50 جذر 3 ناقص هنا ال50 اهي، ونقفل القوس. يبقى دي بتساوي طبعا النص ده هيتضرب في بداخل القوس، يبقى بيكون معايا هنا 25 لأن كان 50 نصها 25. 25 جذر 3 ناقص الواحد مضروب في نفس الشيء النص ده مضروب هنا، يبقى الكمية هتبقى 50 أهي. 50 زائد جذر 3 زائد الواحد، دي كل دي اختصارات طبعا. يبقى دي بتساوي معاك هنا 1250 مضروبة في جذر 3 ناقص الواحد في جذر 3 زائد الواحد، لأن ده فرق بين مربعين كما نرى أمامنا، اللي هي لو أنت كان عندك هنا ال A زائد ال B أهي مضروبة في ال A ناقص ال B، دي بتساوي A تربيع ناقص ال B تربيع، عشان تبقى الأمور واضحة. طيب الجزء ده كله احنا جبناه من قبل، كان طلع ب2، لو تفتكروا كان طلع ب2، يبقى اذا دي بتساوي 1250 اضربها في 2، يعني هيطلع الناتج 2500 سنتي متر مربع او وحدة مربعة على حسب المسألة بالوحدة التمييز بتاعها. طيب نلخص المسألة بسرعة سريعا. المسألة كان جاي لك شبه منحرف اهو، شبه منحرف ومطلوب مساحته. طيب عشان اوجد مساحته معروفه ان هي اتش مضروبه في القاعده الاولى زائد القاعده الثانيه على الاثنين، فبالتالي قسمنا شبه المنحرف لجزئين، جزء منه مربع وجزء منه مثلث. المثلث لحسن الحظ ان طلع مثلث 30 60 90 طبعا، فبالتالي قدرت ان انا اشتغل على ايجاد المساحه بتاعته، وبالتالي هنا ابتدينا ان احنا نوجد المساحة بتاعة المربع، والاتنين مع بعض في النهاية قدرنا ان احنا نحل بقانون مساحة شبه المنحرف كما رأينا. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.